كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نشارك معكم غسيل ديال الفران ديال ليفي، راه كان مسخ بزاف. وهذا ال produit اللي كنت خايده من بيم، حيت باقا ما خديتش ال produit حتى هو كناخذو من بيم، مستر بي ديال بيم، كناخذو 12 درهم. خديت هذا كان عندي ديال ليفي، كيسرح ليفي، كديري فيه هذا الجيل كيسرح ليفي، وانا استعملته درت الليغات والمشهد. ها الليغات ها هما، يلا حيدتهم، درت الليغات واستعملتهم لهاد ال castrer ديال الفورنو. عرفتي كيخرجوا، تصدمت فيه، انا بغيت نديباني صدقت تصدمت فيه صراحة، زوين بزاف بزاف. ولكن ننصحكم تستعملوا الليغات حيت مجهد هاد ال produit بزاف، راه كاين في بيم. ها هو شوف، صدمني. شوفوا النتيجة كيفاش دايرة. شوف عرفتي كان حالته ورا شهر ما تحك هاد ليفي، حيت كان عندي المعلم وكان عندي الاصلاح، شي شهر ما تحك. ولكن شوفوا النتيجة ديالو، راه شي حاجة زوينة بزاف، ما خديتش فيه مجهود وخرجوا ليا كيشعل، inox ديالو رجع بحال جديد. ها شوف رجع جديد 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 جديد. فاجئني هذا ال produit صراحة. ها هو سكريني، وهذا ال produit خذوه من بيم، راه زوين، كيسرح الليفي الا كان عندكم مسدود، واستعمليه ال castrer. غير هو ديري les gants، ما تنسايش ديري like واشتراك في القناة.